السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتمنى تكونوا في أتم الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نبداو على بركة الله الفيديو ديال هذا النهار. انا كنوجد الفطور ديال نهار السبت. نهار السبت كانت عطلة، ما كان لا خدمة لا قراية. فقت الصباح قلت شنو غندير الفطور. هي تبان ليا فواحد المسمنة، قلت غندير مسمنة كبيرة وحدة ونهني راسي. انا راكم عارفيني ما عنديش مع داك المسمنات صغيورين صغيورين، ما عنديش مع داك الزواق والصغر، خاصني حاجة تكون عاطيه للعين وتكون باينة. المهم انا في عوض ما ندير 4 مسمنات درتهم في مسمنه وحده. شوفوا قداش تبارك الله مسمنه وحده باش يفطروا. درتها على الكبر ديال المقله، تبارك الله المقله عندي كبيرة، درتها على كبر ديالها وهنيت راسي. فطروا بها، جات مقرمشه مورقه، جات فنه صراحة، جات واعرة. الحاجة الكبيرة كتجي عاطيه للعين. حنا بزمان ملي كنا صغار ما كانوش كيديروا والدينا دوك المسمنات صغيورين، كنت كدير شي حاجة ملي يجيو الضياف كدير مسمنه تبارك الله قداش هي عاطيه للعين، كتحطها بحال هكا محلولة مفشفشه مقرمشه، داكشي كيبان ديال الحادكات. اما هادشي ديال الصغر انا ما عنديش معاه. المهم راه عندهم ماليه، انا ما عنديش مع داك الزواق وداك الصغيور، حاجة صغيرة صغيرة، كنبغي الحاجة تكون عاطيه للعين. كل واحد وذوقه وكل واحد يدير الحاجة اللي يرتاح فيها. مسيمنه بحال هكا. انا دابا في عوض، انا غير بغيت نربح الوقت، في عوض ما ندير 4 درت وحده. ولا كانت العائلة كبيرة جوج من هادو راه كافيين، صافي ديري جوج وحيدات كبارين عاطين للعين. الا كانت عندك المقله كبيرة صافي وهني راه شوفي كي جاو مورقه، جات مورقه ومقرمشه كتحمق، جات واعرة الصراحة ديال القلب، ديال تحميره الوجه، ديال الحادكات. شكر راسو داز من هنا. ايوا صافي ها مسمنه ديال العملاقة طابت. شوفوا تبارك الله كي جات مورقه. انا غنسمعكم القرمشه ديالها كيفاش جات. ايوا هاد المسمنه ما تحتاج غير بريد ديال اتاي يكون مشحر ومشبشب وبرزو، يا سلام. صافي من بعد الفطور دزت باش نوجد الغدا. بقيت كنفكر شنو غندير. لقيت عندي شوية ديال الدجاج، قلت غادي نديرو مع الروز كيجي زوين مفور. المهم عندي الدجاج مغسول مزيان بالملحه والحامض وسكينجبير. يعني راه ديما كنقول لكم الدجاج البنه ديالو في الغسيل، خاصو يترقد مزيان في الحامض وسكينجبير والملحه باش يجي بنين. صافي درت معاه هذيك التخليطه ديال القزبر والمعدنوس والثومه اللي كتكون عندي وزيت البلدية دائما. درت الملحة والابزار الخرقوم وسكينجبير والقزبر يابس، وعصرت واحد الحامضه هنايا راه فيها الماء الحامضه، صافي ضفتها. شرمل الدجاج مزيان، غادي نخليه على جنب وغادي ناخذ القصريه ولا اي اناء كبير بغيتو تخلطوا فيه. المهم درت الكسكاس، غادي ندير فيه ورق الغار او وريقه سيدنا موسى، كيعطي واحد النسمه زوينة للروز. ودرت فلفله حارة اختيارية اللي بغى يضيفها، انا كيعجبني ديك النسمه ديال الفلفله حارة في الروز. ودرت داك الدجاج بعد ما شرملته مزيان وشرب داك العطريه، درته هو اللي في القاعدة لتحت. وغادي ناخذ الروز. انا عندي بسمتي، نتوما ديروا داك الطويل الصفر ولا الطويل الابيض، المهم النوع ديال الروز اللي عندكم، غير ما يكونش داك اللي كيتعجن داك المكركب ديال الطبيخ، لا يكون داك الطويل ولا glacé. صافي انا درت بسمتي، سلقته نص سلقه كيف شفتوا راه مسلوق. ودرت مع الخضرة، انا عندي غير خيزو وال courgette، تقدروا ديروا اللوبيا، الخضرة اللي كتعجبكم. درت المعدنوس طري ودرت داك العطريه اللي بقات على اللي طاحت على الدجاج درتها من الفوق. وغادي نضيف واحد شوية ديال الملحة حيت الملحة ديال الدجاج شوية قليله، غادي نزيد نملح الروز. ودرت واحد المعلقة ديال الهريسه اختيارية، انا حيت كنبغي شوية يكون فيه داك المذاق ديال الهريسه. صافي غنخلط هاد المكونات مزيان وغادي نديرها فوق الدجاج اللي درت في الكسكاس. هاد الوجبة اصلا ديال الزربه، يعني تكوني مزروبه وعندك الشغل بزاف باغا ديري شي حاجة توجد لك دغيا دغيا، ديري هادي راه دغيا كتوجد، واخا كتشوفي فيها المراحل راه tout de suite. تاخدي الدجاج تشرمليه وتسلقيه، وانتي كتشرملي الدجاج تسلقي الروز. صافي وجدي الخضيره ديالك، خلطي كلشي وديري في الكسكاس، tout de suite كتوجد. وغادي نحط الكسكاس فوق البرمة يفور، ما كياخذش وقت كثير حيت الدجاج دغيا كيطيب، الروز طايب نص طايبه، وداك الخضرة اللي درنا راه دغيا كطيب، خيزو دغيا كيطيب وال courgette دغيا كطيب، ما كتاخذش. انا عطيتها ساعة باش تخير في الطياب. صافي هنايا كانت واجدة، درتها غادي نقدمها في القصريه هي اللي تصلاح تبارك الله ما شاء الله. جا كثير شوية واخا درت غير زلافه ديال الروز عطات بسمتي كيزيد تبارك الله. صافي هذا هو الشكل النهائي، قلبتها في القصريه، شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي كيشهي. جات فيها واحد المذاق زوين بزاف، جات بنينه بزاف، نتمنى تجربوها. ومكوناتها راه عندكم كاملين، يعني راه ساهله بسيطة، شي حاجة واعرة، جات لذيذة، اللذة ديالها لا تقاوم. شوفوا الشكل ديالها كيبين شحال جات لذيذة. خصها تعطروها مزيان، هاد الوريقات ديال سيدنا موسى راه كيعطيو داك المذاق زوين، ديروا فيها الهريسه، قزبر يابس حتى هو كيعطي مذاق زوين. الحاجة خصها تكون معطره باش تجي بنينه وصافي. صافي هادي هي غديوتنا، هادشي اللي قسم الله هاد النهار. من بعد الغدا خرجنا معطلين صراحة، حيت الغدا تغدينا معطلين. نهار العطلة كيكون الفطور معطل والغدا معطل. خرجنا غاديين الوجهة ديالنا ما كانتش، حنا دابا غاديين لكارفور، ولكن ما كناش غاديين لكارفور، مشينا فين مشاك الله. المهم انايا كنت مشهيه البيتزا بالكروفيت، شحال هادي بغيت ناكلها برا، قلنا نمشيو ناكلو البيتزا، ولكن ملي كنا غاديين قال لي راجلي دوزي لكارفور، قلت له واخا، اللي ما شريت نزه، واخا ما نشري والو، المهم نشوف بعويناتي وندور. المهم دزنا نشوفوا التلفازات على حسب لا بغينا شي نهار نشريو وصافي، كناخذوا فكرة وصافي، كنا نشوفوا الاثمنه، كنشوف بعويناتي وصافي. دابا خديت غير شي حاجة بسيطة، دابا نوريكم شنو خديت. ما كنتش ناوية ناخذ حتى شي حاجة حيت ما دخلتش معايا كاع داك فاش نحط. ايوا دزت لبلاصه المواعن، ضروري ناخذ شي حاجة من المواعن، واخا غير شي حاجة بسيطة. شفت هاد ال moule ديال السيليكون ديال الحلويات، قلت حاجة بسيطة ماشي مشكل واخا نديه. المهم خديت هاد ال moule ديال السيليكون، قلت غادي ناخذو غير هو شوية، زدت لقيت واحد الطبيصلات ديال الزاج هما هادو، فيهم الدائري وفيهم الاهليجي، خديت كل شكل خديت منه 6، عجبوني، خديت 6 من الدائريين وخديت 6 من الشكل الاخر. انا صافي اضطريت ناخذ كروسه، مشى راجلي جاب لي الكروسه ملي شافني كنهز المواعن. المهم هنا عاد زعمت وبديت كناخذ، خديت شي تخربيقات اخرين، ما صورتش كلشي صراحة، صورت غير هاد ال moule ديال السيليكون والطبيصلات. من بعد ما بقيتش كنصور، ما بغيتش نبقى شاده التليفون، بغيت نختار في خاطري زعما. لقيت دوك الفوطات ديال كارفور، كان ما بقاوش عندي فوطات ديال الكوزينة ديال كارفور، كيحمقوا الصراحة، زوين، داير 45 درهم وفيهم 4، ولكن فنين بالنسبة للكوزينه، كيحمقوا الصراحة، احسن من ديال اسواق السلام. وخديت واحد اللعيبة ديال les chaussons باش كيصاوبوا les chaussons. المهم خديت شي تخربيقات كانوا خاصيني وشي حاجات كنت نسيتهم من اسواق السلام، خديتهم من كارفور. المهم لقيت راسي تما قلت ناخذهم. وهنايا ما خديناش البيتزا، خديت الهامبرغر، حيت تما الدراري بغاو ياكلوا في القهاوي اللي تما حدا كارفور، وما فيهمش البيتزا، فيهم هادشي ديال الطاكوس والهامبرغر، بيتزا ما كايناش، ما كتبتش ليا هاد النهار حتى مرة اخرى. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم، دمتم في امان الله، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.